مصر والنزاع العربي الإسرائيلي. حصل مبادرات كتيرة للسلام من الرئيس السادات بعد الحرب، بعد ما خرجنا منتصرين، لدعوة إن العالم يتجه إلى السلام ويمنع الحروب. طيب نتكلم على المبادرات. عندنا مبادرة الرئيس السادات لزيارة إسرائيل من أجل السلام 77. احنا انتصرنا سنة كام؟ 73. سنة 77 الرئيس السادات قال أنا مستعد إن أنا أروح لإسرائيل نفسهم وأتكلم عندهم هناك بالسلام وأدعوهم للسلام، ومش عايزين حروب بيننا وبينهم تاني. علشان إيه؟ إحنا عايزين نطور أرضنا وعايزين نعمر أرضنا ومش عايزين حروب تانية. لكن إحنا عندنا جيش قوي، إحنا بنتكلم من صفة المنتصر، من صفة الأقوى. فالرئيس السادات بعد ما انتصر عليهم وقتل عيالهم راح لهم وسط الكنيسة الإسرائيلي اللي هو مجلس الشعب عندهم وألقى بيان وما هموش أي حد، قائد مصري عسكري عظيم. مبادرة السادات لزيارة إسرائيل من أجل السلام سنة 77 ندى بالسلام العادل لكل شعوب المنطقة. كلام جميل، دعا العالم كله إلى المساندات وفي التطلع إلى السلام أداء بعد سلسلة من الحروب التي استنزفت البلاد. نتائجها مهاد الطريق أمام إسرائيل للقبول بمبدأ التفاوض بين الأطراف المهتمة بقضية الصراع العربي الإسرائيلي. يعني هو راح لهم هناك واتكلم معاهم ودعاهم للسلام ودعا شعوب المنطقة للسلام ودعا شعوب العالم كلها للسلام من جانب المنتصر، من جانب الأقوى. مؤتمر كامب ديفيد. كامب ديفيد كامب يعني إيه؟ كامب زي كومباوند كده أو زي منتجع. ديفيد ده اللي كان عمله أو كان بيملكه في رئيس أمريكي اسمه إيزنهاور. فديفيد ده هو سماه الكامب بتاعه ده المنتجع بتاعه سماه ديفيد على اسم مين؟ على اسم جده، على اسم حفيده وعلى اسم أبوه. المهم ما علينا، عشان بس إيه الاسم بيتكرر كتير فنبقى عارفين المؤتمر يعني إيه كامب ديفيد ده. كان مؤتمر كامب ديفيد في سبتمبر 78. ده الرئيس الأمريكي وقتها كان اسمه كارتر، كل من الرئيس السادات ورئيس الوزراء الإسرائيلي. الحكم هناك إن رئيس الوزراء هو اللي بيبقى إيه يعني إيه صاحب السلطة. الرئيس عندهم سوري، نظام برلماني كده. كل من الرئيس السادات ورئيس الوزراء الإسرائيلي مناحم بيجن قال عقد اجتماع في كامب ديفيد الموجود في أمريكا. نتائج المؤتمر تم التوصل إلى اتفاق للسلام بين مصر وإسرائيل. خلاص ما فيش حروب وإيه وهنحل مشاكلنا كده بالسلام. طيب بعدها بسنة، سنة 79 حصل معاهدة السلام اللي عملها الرئيس السادات مع مين؟ أطرافها مصر وإسرائيل برعاية الولايات المتحدة. طيب معاهدة السلام سنة كام؟ 79، ودي مهمة جدا. نصوصها إيه؟ انسحاب الإسرائيلي الكامل من سيناء التي احتلتها في 67. احنا حاربناهم في 73 وانتصرنا عليهم وخدنا سيناء، لكن سيناء برضو كان فيها مناطق تحت لسه الايه؟ السيادة الإسرائيلية أو تحت الاحتلال الإسرائيلي. انسحاب إسرائيل الكامل من سيناء التي احتلتها عام 67. انهاء حالة الحرب بين الطرفين وحل المنازعات بالطرق الايه؟ السلمية. كلام حلو. احترام كل طرف لسيادة واستقلال الطرف الثاني. احنا كده زي ما كنا بنتكلم في قرار مجلس الأمن اللي هو 242، نفس البنود برضه. إقامة علاقات ودية طبيعية، يعني سياسة واقتصاد وثقافة بين البلدين، بين مصر وإسرائيل. هيبقى يعني إيه علاقات طبيعية، هنتعامل معاهم في السياسة وفي الاقتصاد وفي الثقافة. يا عم عديها، خلينا نخش على الإيه؟ على الأهم. إقامة مناطق محدودة السير على جانبي الحدود. احترام حرية الملاحة في الممرات الدولية اللي هو زي قناة السويس وخليج العقبة. بدء مفاوضات الحكم الذاتي للضفة الغربية وقطاع غزة. الضفة الغربية وقطاع غزة. احنا قلنا الحكم الذاتي الضفة الغربية وقطاع غزة. قطاع غزة أوقات كانت تحت قيادة أو تحت إشراف الإيه؟ الإدارة المصرية. فدلوقتي إن مصر وهي بتعمل توقيت سلام سنة 79 مع إسرائيل في أمريكا برضو بتفكر وشايلة مشكلة إسرائيل، مشكلة فلسطين من المشكلات العربية اللي مصر دايما بتتبنى القضية الفلسطينية على مر تاريخها. التطبيق الكامل لقرار مجلس الأمن 242. تمام؟ ماشي، ده كده كلام حلو قوي يعني مش وحش. ما رايك في بنود المعاهده؟ قال لك اصل المعاهده ردود افعال عربيه ودوليه وداخليه. في ناس قالت المعاهده لا كانوا ضد الرئيس السادات. طب ليه؟ ما هو برضه اللي ايده في النار مش زي اللي ايده في الميه، زي ما بنقول في المثل الشعبي البسيط بتاعنا. وفي نفس الوقت مصر عايزه تنمي ارضها، مش عايزه حروب، مش عايزه اولادها يموتوا، مش عايزه احتلال. فانت عند اسرائيل بالنسبه لنا جار، بس جار سوي كده، جار مستعمر يعني لا يحترم، مش محترم. فاحنا برضو يعني ايه نبقى خلاص مفيش بينا حاجه، بس انت في حالك وانا في حالي. بس لو فكرت تاذيني احنا مصر
يعني نقدر نهزم إسرائيل، وأي دولة تفكر تيجي تهدد أمن مصر. احنا عندنا جيش قوي جدا، وعندنا عسكريين، وعندنا شعب ورا قيادته، ودي لازم نحترمها ولازم نحافظ عليها في أوقات الحرب وأوقات السلم وأوقات الأزمات وأوقات المخاطر. مصر بلد عظيم بأهلها وناسها. ما رأيك في بنود المعاهدة؟ والله أثرت المعادلة ردود أفعال عربية ودولية وداخلية. نتائجها إيه اللي حصل؟ رفعنا العلم المصري على سيناء في إبريل 82. راح الرئيس مبارك اتولى حكم 81. الرئيس مبارك سنة 82 راح سيناء رفع العلم المصري. يعني مصر دلوقتي أو سيناء دلوقتي تحت السيادة لمين؟ رجعت مصر، فسيناء رجعت حرة لين سنة 82. ما عدا في منطقة صغيرة كده على الحدود اسمها منطقة طابة. طيب طابة دي كان فيها مشكلة اللي هي الحدود بتاعتنا، يعني طابة في الحدود هي طبعا ولا تبع إسرائيل، فعايزين إيه؟ نحكم فيه. يبقى رفع علم مصر في سيناء ابريل 82، ما عدا منطقه طابا الوقاع على راس خليج العقبه. طيب دلوقتي في دوله وفي دوله، مثلا بين الدول بنروح لمين؟ للمحكمه. يعني في حياتنا العاديه لو انت عندك مشكله مع حد فبتروح للمحكمه، انما بين الدول لا، ده بنروح لمحكمه العدل الدوليه، دي اللي بتناقش القضايا المتعلقه بالدول وبعضها. فاللجوء الى التحكيم الدولي لاستعاده طابا، احنا مش هنسيب طابا، احنا خدنا سينا ورفعنا عليها ب 2 ابريل 82 تمام، بس لسه طابا مش هنسكت. احنا قضيه طابا الى التحكيم الدولي حيث حدث خلاف على ايه بقى؟ مشكله طابا تعيين مكان بعض علامات الحدود، يعني هي تبعنا ولا تبعهم. تمام. واتفق الطرفين على مبدا التحكيم. خلاص يا عم هناخد براي المحكمه، محكمه العدل الدوليه. اصدرت محكمه العدل الدوليه في سبتمبر 88. يبقى خدنا سينا ابريل 82، بعدها ب6 سنين 88 اصدرت حكمها ان طابا تبع مين؟ لصالح مصر. مارس 89 نسكت ما نسكتش، مصر خدت طابا وسينا رجعت كامله لينا. راح الرئيس مبارك طابا اللي هي يعني على نقطه الحدود، ورفع برضو الايه؟ العلم المصري. طابا وسينا كلهم تحت السياده المصريه. فتحيا مصر. نسكت ما نسكتش، واحنا برضو بتوع سلام، احنا مش شغالين معاهم في السلام. فكان في مؤتمر بمدريد، مدريد اللي هي عاصمه اسبانيا، للسلام سنه 91. شاركت مصر بفعاليه في مؤتمر السلام بمدريد عاصمه اسبانيا سنه 91. وكان هذا المؤتمر برعايه كل من الولايات المتحده الامريكيه والاتحاد السوفيتي. وده عزم مؤتمر لحل النزاع العربي الاسرائيلي في ضوء قرارات مجلس الامن على مبدا الارض مقابل السلام، ان مصر هتاخد الارض بتاعها ويحمي السلام. دعا المؤتمر لحل النزاع العربي الاسرائيلي في ضوء قرارات مجلس الامن على مبدا الارض مقابل السلام. وبعدها سنه 93 حصل اتفاقيه اسمها اتفاقيه اوسلو بين اسرائيل وبين الفلسطينيين. اتفاقية أوسلو 93 قامت مفاوضات سرية بين إسرائيل ومنظمة التحرير الفلسطينية في أوسلو اللي هي عاصمة النرويج. أسفرت المفاوضات على إيه؟ على توقيع اتفاقية أوسلو برعاية أمريكية في سبتمبر 93 بواشنطن. تمام؟ موقف مصر، والله مصر طالما قالت إن في حاجة مفيدة لفلسطين ده شيء كويس جدا. موقف مصر من اتفاقية أوسلو 93: أيدت مصر الاتفاقيات الأخرى المتعلقة بالانسحاب لإسرائيل وإقامة السلطة الوطنية الفلسطينية. إقامة السلطة الوطنية الفلسطينية. طيب دلوقتي لو في إيه مزايا إن يكون ليك سلام في المنطقة ومفيش نزاع عربي إسرائيلي؟ استقرار داخلي للدول العربية، نبدأ إن إحنا بقى نعمر بلدنا. فقالك استقرار داخلي للبلاد العربية تمام، دفع عجلة التنمية الاقتصادية والاجتماعية وإصلاح البنية الأساسية للبلاد. يعني نبدأ نعمل مشروعات بقى اقتصادية، نعمل مصانع، نعمل طرق، نعمل مواني، نعمل يعني نظبط يحصل حركه تنميه ونمو في الحياه الاقتصاديه والاجتماعيه واصلاح البنيه الاساسيه للبلاد. بنيه اساسيه زي البنيه التحتيه كده، المشروعات بقى الصرف والميه والمدارس والكهرباء وكل المشروعات اللي ممكن تخلي المجتمع يكون افضل. تشجيع رؤوس الاموال العربيه والاجنبيه على الاستثمار في مصر. يا رجال اعمال، نعم احنا مصر بلد مستقره، تعالوا بعد اذنكم اعملوا عندنا مشروعات واكسبوا وشغلوا ايدي العامله. احنا بلد مستقره مش في حرب، احنا تمام، احنا بلد فيها امان وفيها قوانين وفيها احترام. تشجيع رؤوس الاموال العربيه الاجنبيه على الاستثمار في مصر، كلام جميل. رابع حاجه تشجيع حركه السياحه مما يؤدي الى زياده الدخل القومي وتوفير العملات الاجنبيه. طبعا السياح يعني مثلا السياحه واحده من اهم مصادر الدخل في مصر. تمام. سنه 24 كان دخل السياحه تقارب من 14.5 مليار دولار. سنة 2010 كان دخل السياحة بما يعادل 9 مليار دولار. فالسياحة بتدخل دخل قومي لمصر. ازاي الدخل القومي؟
تمام. السياح بيجوا يصرفوا ويروحوا المتاحف ويروحوا الفنادق ويروحوا المزارات، فبيبدأ ان هم يحصل حركة رواج. وعندنا اكتر من 3 مليون مصري بيشتغلوا في قطاع السياحة وفاتحين بيوت. تمام. 3 مليون شخص، يعني الاسرته مثلا اسره من 5 افراد، يعني اكتر من 15 مثلا مليون فرد مصري. قطاع السياحه هو اللي يعني ايه عايشين بسبب مثلا، عايشين كويس مثلا وفي دخل بسبب ان هم شغالين في قطاع السياحه، الناس واسرهم. زادت الدخل القومي وتوفير العملات الاجنبيه، هم بيجوا طبعا بيصرفوا، ففي عملات اجنبيه، في دولار بيجي دولار، لو معانا احتياطي نقد دولار في البنك فبيقوي العمله بتاعتنا، وفي نفس الوقت نقدر ان احنا نشتري من الدول التانية عن طريق مثلا معانا وفرة من الدولار. كلام جميل بيساعد على نمو الاقتصاد. 5. إقامة المشروعات الوطنية وتحقيق التنمية في مصر بشكل خاص والمنطقة العربية بشكل عام. دي زي رقم 2 اللي ده في عجلة التنمية الاقتصادية والاجتماعية وإصلاح البنية الأساسية للبلاد. ثورة 25 يناير 2011 وثورة 30 يونيو 2013. ثورة يناير 2011 وثورة يونيو 2013. ثورة يناير، قال لك ثورة يناير من الثورات الفريدة في تاريخ الحديث والمعاصر. ليه؟ قال لك عشان التكنولوجيا متطورة لوسائل الاتصالات كان لها دور كبير، زي في انترنت وفي فيسبوك. كانت سبب في التواصل بين المتظاهرين وادت الى اندلاع الثوره تشمل شتى انحاء البلاد. نقرا الكلام. قال لك ثوره 25 يناير من الثورات الفريده في تاريخ الحديث والمعاصر. تمام. ساهمت التكنولوجيا المتطوره لوسائل الاتصال مثل الشبكه الدوليه للمعلومات الانترنت وموقع التواصل الفيسبوك في اندلاع الثوره تشمل شتى انحاء البلاد. وقال لك ان ثوره 25 يناير مش كانت وليده يومها، يعني لا، كان في قبلها ثورات او في قبلها احتجاجات وقفات احتجاجيه بتمهد يعني ايه للثوره 25 يناير. قال لك لم تكن ثوره 25 يناير 2011 وليده هذا التاريخ، بل كانت هناك حركات سياسيه احتجاجيه سبقتها. طيب ايه الاسباب بقى اللي خلت الثوره دي تقوم، او الشعب مش عايز ان هو فتره حكم السيد الرئيس السابق محمد حسني مبارك تستمر؟ قال لك والله الدنيا ما كانتش احسن حاجه، كان عندنا مشاكل في الحاله الاقتصاديه والحياه الاجتماعيه وخلافه. تعال نمسكها واحده واحده. قال لك تدهور الاوضاع الاقتصاديه، اتباع سياسه الانفتاح الاقتصادي. تمام. دون ضوابط علميه في فتره من 81 ل 2011. سياسه الانفتاح الاقتصادي دي سياسه اقتصاديه مصر عملتها من سنه 81، لكن كان لها مردود يعني اقتصاد حر لكن كان لها مردود سيء، يعني في بعض الاثار السلبيه بتاعتها من فساد حصل، رشاوي حصلت، فدي اضرت بسياسه الانفتاح فطبقت بشكل غير سليم فاثرت على الحياه الاقتصاديه في مصر. تاني نقطه، التطبيق غير سليم من سياسه الخصخصه. احنا قلنا خصخصه جايه ايه؟ احنا قلنا قبل كده التأميم يعني جعل قناه السويس تبع الامه المصريه، فالتأميم جاي من كلمه امه. تمصير البنوك، لما قلنا البنوك هتبقى مصريه وشركات الاستيراد والتصدير جايه من كلمه مصر، يعني جعل ملكيتها وادارتها مصريه. طب ايه خصخصه؟ خصخصه جايه من كلمه خاص، يعني تحويل شركات القطاع العام اللي هي الحكومي الى قطاع خاص ويشتريها رجال اعمال، قطاع خاص. تمام. وعشان هم اللي يديروها ويطوروها، بس هيبقى في مشكلتين: هل هتتباع بسعر عادل؟ والبطاله، ده هتأثر على البطاله ولا لا؟ يعني العمال اللي شغالين فيها هيتعمل فيهم ايه؟ هيمشوا ولا هيفضلوا مكملين؟ فنشوف. قال لك تطبيق غير السليم سياسه الخصخصه، وبيع مؤسسات دوله باقل من سعرها الحقيقي لصالح فئه بعينها من رجال الاعمال. يعني هم اشتروا قطاعات الدوله، قطاع المصانع او الشركات القطاع العام اللي هي ملك الدوله، وبقت ملكيه خاصه بايه؟ باسعار يعني مش سعرها الحقيقي. ادى ذلك الى ارتفاع الاسعار وتجمع آلاف من العاملين وانضمامهم لصفوف البطالة من الشباب في وقفات احتجاجية. فكده الوضع الاقتصادي ما كانش أحسن حاجة. سوء الأحوال الاجتماعية. الأحوال الاجتماعية عبارة عن في طبقة غنية وطبقة متوسطة وطبقة تحت المتوسطة، فقال لك لا، الوضع ما بقاش توزيع الثروات ما بقاش عادل، بقى في ناس فوق قوي وفي ناس فقيرة. فسوء الأوضاع الاقتصادية، الكلام ده سنة إيه؟ في نهاية 2010 2011. قال لك زادت الفوارق الاجتماعية بين طبقات المجتمع وغاب العدالة الاجتماعية في توزيع الثروات. سوء الأحوال الصحية والخدمية والتعليمية، يعني قال لك حال المستشفيات والرعاية الصحية ما كانش في أفضل صورة، والتعليمية المدارس وما كانتش برضو تطويرها وإنشائها ما كانش في أحسن صورة. فسوء الأحوال الصحية والخدمية والتعليمية. قال لك استمرار العمل بقانون الطوارئ منذ تولي الرئيس السابق محمد حسني مبارك في أكتوبر 81. قانون الطوارئ ده قانون ضد الحريات شوية، أو قانون مش بيلجأ للإجراءات الجنائية، بمعنى اللي هو بيحصل في وقت معين
وفي فترة محددة، فترة فيها اضطراب أمني بيحصل قانون طوارئ اللي هو ممكن يقبض على أي حد دون الرجوع مثلًا لإجراءات جنائية معينة. بمعنى أيام مثلًا اغتيال السادات، البلد كان في حالة فوضى، فحصل قانون طوارئ اتفعل شوية. في أوقات معينة ثورة مثلًا 2011 كان في اضطراب، فممكن يتفعل القانون شوية، إنما القانون ده فضل موجود من فترة حكم الرئيس السابق حسني مبارك من 81 مثلًا لحد ما انتهى الحكم 2011 بعد 30 سنة. خامس حاجة ودي اللي أثّرت بشكل كبير تزوير انتخابات مجلس الشعب عام 2011 2010 2010 مجلس الشعب اللي هو مجلس النواب حاليًا. 2010 كان في حزب مسيطر على الحياة السياسية في مصر اسمه الحزب الوطني. الحزب الوطني بدأ إن هو يتدخّل في الانتخابات ونتائج الانتخابات، وبدأ إن الحزب هو اللي يفوز على أغلب المقاعد، وكأن ما فيش معارضة، وكأن الشعب هو صوت واحد هو صوت الحزب الوطني، وكان بيعاني الحزب الوطني أو إن الشعب بيعاني من سطوة الحزب الوطني وفلوله اللي هو شخصيته المنتمي إليه. كان في فساد، كان في فساد، وكان حزب يعني للأسف يعني في شخصيات منتمية إليه أو سياسة الحزب نفسها كانت بتهتم بمصالحهم الشخصية، الحصول على الثروات، رأس المال، أكتر من إنهم يهتموا بالشعب نفسه. فما كانوش الحزب الوطني بيعبّر عن الشعب قد ما هو بيبُص على مكاسبه في المجلس عن طريق السلطة أو اتحاد سلطة مع فلوس. فالحزب الوطني عمل إيه بقى؟ حصول الحزب الوطني حكم على نسبة مكتوبة 97% من مقاعد مجلس الشعب، وخلى مجلس الشعب من أي معارضة. فكده الحزب يعني أضر بالحياة وأتلف الحياة السياسية في مصر من كونه الحزب الواحد والحزب الأوحد والحزب المسيطر على الحياة السياسية والحياة البرلمانية التشريعية في مصر، وأضر الشعب المصري واهتم بالتحقيق مكاسبه على حساب الشعب. فكان حزب يعني الحمد لله إن هو انحل وهو وفلوله الناس المنتمين إليه. طيب أحداث ثورة 25 يناير إيه اللي حصل؟ قال لك تم اختيار 25 يناير. 25 يناير ده كان عيد الشرطة، احنا لو فكرنا زمان عيد الشرطة لما قوات الشرطة استبسلت في الدفاع عن مبنى محافظة الإسماعيلية وأسر ناس كتير منهم وضد الاحتلال أو ضد القوات الإنجليزي اللي حصلت. فده يوم عظيم جدا للشرطة المصرية، وتحية طبعا للشرطة المصرية في كل وقت. شرطة بتحفظ الأمن والأمان مع احترام حقوق الإنسان في مصر. ممكن عدّت بفترات كان فيها أزمات، لكن حاليًا شرطتنا بتحافظ على حقوق الإنسان، بتحافظ على حرية الناس، بتحفظ الأمن والأمان، وتحية لأفراد الشرطة وأفراد الجيش. المهم تم اختيار يوم 25 يناير 2011 الموافق بداية الاحتجاج والتظاهر السلمي. اتخذ المتظاهرون من الميادين في المحافظات الكبيرة زي القاهرة، إسكندرية، السويس، منصورة مكانًا لهم. استمرت الثورة 18 يوم من يوم 25 وانتهت يوم 11 فبراير، مما أدى إلى حدوث اضطراب أمني شديد. مين اللي بيحفظ الأمن؟ الشرطة. لما حصل اضطراب أمني للأسف الأمن نقدر نقول انسحب أو قوات الشرطة ما قدرتش إنها تكمل في دورها الوظيفي، غير إن في الفترة دي كان حصل ترويع كتير للمواطنين، حصل حرق كتير لأقسام الشرطة من اندساس مجموعة من العناصر المخربة، بدأوا إن هم يحرقوا الأقسام، بدأوا إن هم يروعوا الناس، بدأوا إن هم يهاجموا الشرطة مع سوء تعامل أمني لقوات الشرطة 2011 مع السادة المواطنين. دي حصلت عكس حاليًا. حاليًا شرطتنا قوية جدًا، بتحترم حقوق الإنسان جدًا، في حسن تعامل مع المواطنين عكس زمان. زمان كان في ممكن في أوقات معينة، في بعض الأوقات المعينة كان بيبقى في حدوث اضطراب أو حدوث عدم حسن معاملة، إنما حاليًا إحنا شرطتنا وجيشنا قوي جدًا، بيحترم الناس جدًا، بيحترم الشعب، وشرطتنا يعني تقدر إنها تحفظ الأمن بشكل يرضي المواطنين ويعمل على استقرار الدولة. فتحية للشرطة المصرية. حصل اضطراب أمني شديد وقتها، قبيل المجتمع المصري بتشكيل ما يعرف باللجان الشعبية. يعني إيه اللجنة الشعبية؟ يعني الناس بتنزل من بيوتها كده الرجالة والشباب ينزلوا على أول الشارع يعملوا كده زي كمين كده، أي حد معدي شكله غريب بلطجي بتاع يقبضوا عليه، أنت رايح فين جاي منين، ويقبضوا عليه ويودوه فين؟ يسلموه للأمن سواء كان شرطة أو سواء كان جيش، اللي هو حفظ الأمن وحفظ الممتلكات. ناس بتنزل تحرس بيوتها. ده اللجان الشعبية في الميادين
والشوارع والحارات بما تفسر لحماية المنشآت والمناطق المحيطة ومواجهة أعمال السرقة والحرق والترويع. وتم الاستعانة بالقوات المسلحة المصرية. القوات المسلحة المصرية دورها إيه؟ إن هي بتحمي الحدود وتحمي البلد والشعب من أي أخطار جاية لنا خارجية. طيب لو حصل اضطراب أمني شديد زي ما حصل إن الشرطة للأسف ما بقتش يعني بتأدي دور الحماية ليها في الوقت ده، لا الجيش هيتدخل. الجيش مش هيسيب الشعب يعني يحصل تخويف أو ترويع للشعب من خارجين على القانون، فالجيش لازم يتدخل حماية للشعب، ده من أدبيات العسكرية المصرية. فتم الاستعانة بالقوات المسلحة المصرية بهدف حماية وتأمين الممتلكات العامة والخاصة والمحافظة على أمن المواطنين من الخارجين على القانون. طيب موقف النظام مين اللي كان موجود؟ الرئيس مبارك. الرئيس مبارك هو رئيس عسكري وطني شريف له تاريخ يحترم، لكن مشكلة الثورة إن كان في زي ما قلنا كان في بعض الأوضاع الاقتصادية والسياسية وتدهور لبعض الخدمات الصحية في البلاد، وبرضه كان في الحالة السياسة الداخلية أو التشريعية. البرلمان ما كان في حزب وطني فاسد وفي أفراد فاسدون وفي فما كانش في حسن إدارة بشكل سليم يليق بالشعب المصري. لكن الرئيس مبارك زي كل الرؤساء العسكريين السابقين أبطال مصريين لهم كامل الاحترام واحتراما لتاريخهم، كان قائد الضربة الجوية في حرب 73. سعى نظام الرئيس مبارك لاتخاذ بعض الإجراءات بهدف امتصاص حماس الثوار، عايز يهدي الناس. قال لك أنا هعين نائب، كان اللواء عمر سليمان، وكان ده مدير المخابرات، وتفويض صلاحيات من رئيس الجمهورية. لو أنت نائب أنا هفوض لك صلاحيات تتعامل بيها. تمام. وتم تشكيل حكومه جديده، شلنا الحكومه اللي كانت موجوده كانت حكومه دكتور احمد نظيف، وتم تشكيل حكومه جديده عن طريق بقياده مثلا برئاسه الفريق احمد شفيق. نتائج ثوره 25 يناير. رئيس مبارك زي رئيس مصري عسكري محترم تخلى عن السلطه يوم 11 فبراير حمايه للشعب وتماسك الشعب وحمايه للدوله المصريه. ولانه كان يعني قضى فتره كبيره له كامل الاحترام على فتره 30 سنه اللي هو قضاها في حكم مصر، وتم تسليم اداره شؤون البلد. هيسيبها لمين؟ كل الهيئات والادارات في حالها مش كويسه، فاداها للمجلس الاعلى للقوات المسلحه، اداها للجيش. مؤسسه الجيش كمؤسسه عسكريه مؤسسه منضبطه جدا، مؤسسه وطنيه، فهو راجل عسكري فقال ان الجيش او المجلس الاعلى للقوات المسلحه امسكوا انتوا اداره البلاد وانا هتخلى عن الحكم، فسلمها للمجلس الاعلى للقوات المسلحه. تمام. طيب بعدها حصل انتخابات، اترشح الرئيس محمد مرسي عن حزب اسمه حزب الحريه والعداله، كان حزب سياسي موجود وقتها كان تبع الاخوان المسلمين. كان في انتخابات كان قصاده الفريق احمد شفيق عن حزب اسمه حزب الحركه الوطنيه. المهم اللي كسب هو الفريق محمد مرسي، الرئيس محمد مرسي، ورشح عن حزب الحريه والعداله واعلن فوزه في الانتخابات سنه 2012. قعد سنه المصريين ما كانوش راضيين على الحكم، قال لك الدنيا ما اتظبطتش، الاوضاع الاقتصاديه مش احسن حاجه، وقال لك المشاكل بتاع المصريين ما زادت، ما مش هو ده المتوقع. فلم تحقق السياسات الجديده للدوله حلول المشاكل التي يعاني منها غالبيه الشعب، وخاصه العداله الاجتماعيه واستمرار سوء الاحوال الاقتصاديه. رئيس مرسي والشعب، الناس مظاهرين مش راضيين على الحكم، الناس نزلت الشوارع، ورئيس مرسي مش عايز يعمل انتخابات. طب ايه اللي يحصل؟ الجيش قال لك لا، الجيش قال لك انا هسيب البلد تبوظ، انا هسيب البلد تقع، انا هسيب المتظاهرين والشعب يقع مع بعض، لازم انقذ البلد او احمي البلد واحمي اراده المصريين. انتوا عايزين ايه يا مصريين؟ فحفاظا على الامن العام تدخلت القوات المسلحه واعلان بيان يوم 23/6/2013 23 يونيو 2013 حيث وضحت ايه؟ وضحت أن المسؤولية الوطنية والأخلاقية للقوات المسلحة تجاه الشعب تحتم التدخل لمنع انزلاق مصر في نفق مظلم من الصراع والفتنة الطائفية، والمصريين في حالة يعني في حالة استنفار في الشارع المصري. الشارع المصري والمصريين كده الأمن مش تمام، ممكن يحصل يعني صراع واقتتال داخلي وده لا يليق.
فدعت إلى إيجاد صيغة تفاهم وتوافق حقيقية لحماية مصر وشعبها خلال أسبوع. فعملت بيان يوم 23 وقالت لهم يا إخوانا أنتوا قدامكم أسبوع 7 أيام حاولوا تحلوها مع بعض. الجيش عايز استقرار داخلي واستقرار على الحدود عشان في أخطار خارجية من بعض اللي مش عايزين خير لمصر، فالجيش هيركز هنا ولا هيركز هنا، فعايز الاستقرار. فادى لهم اسبوع، قال لهم قدامكم اسبوع حاولوا تحلوه. طيب الاسبوع ايه اللي حصل؟ الرئيس اسبق محمد مرسي رفض الموافقه على اجراء انتخابات مبكر، انتخابات رئاسيه. قال لك يا رئيس مرسي الناس يعني ايه، بعد السنه الناس مش راضيه عن حكمك، هتعمل انتخابات رئاسيه، والله لو عايزينك هيجيبوك ويثبتوك، مش عايزينك خلاص توكل على الله زي الرئيس السابق مبارك تخلى عن الحكم ونشوف رئيس غيرك. رئيس مرسي قال لك لا مش هعمل انتخابات مبكره. ورفضت المعارضه انها دعوته للحوار، قالت لك المعارضه قالت احنا مش هنقعد مع مين؟ مع الرئيس مرسي. طب ما تحلوها يا اخوان. المهم خرجت الاعداد بقى والمتظاهرين والشعب نزل، جموع الشعب المصري في اعداد هائله الى ميادين وشوارع في ثوره جديده يوم 30 يونيو 2013. 30 يونيو الجيش عمل بيان يوم 23 وادى لهم اسبوع يوم 30 الشعب نزل. طب الجيش يا اخوانا حلوها يا اخوانا حلوها. فاللي حصل ان تم عزل الرئيس محمد مرسي في 3 يوليو 2013. 3 يوليو هو نجح في الانتخابات 2012 وقعد سنه الشعب مش راضي. الجيش عمل البيان الاول بتاعه اللي هو يوم 23/6 وادى لهم اسبوع يوم 30 المتظاهرين نزلوا في ثوره 30 يونيو. الوضع مش حلو. الجيش اما نزل بيان جايب كده قيادات الدوله وكبارات الدوله وكبارات المؤسسات، وعمل البيان اللي القاه السيد المشير وقتها اللي هو حاليا السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي له كل التحيه والاحترام. وتم عزل الرئيس محمد مرسي في 3 يوليو 2013 وتم تسليم السلطه لمين؟ قال لك لما الجيش قال لك انا مش عايز سلطه، انت عايز ايه؟ قال لك احنا هنسلمها لواحد راجل مقدر ومحترم، المستشار عدلي منصور رئيس المحكمه الدستوريه العليا، اداها للقضاء، هيئه القضاء. احنا عندنا في سلطات في مصر منهم سلطه القضاء وسلطه النواب اللي هو برلمان، يعني فاهم في سلطات. فرئيس المحكمه الدستوريه العليا المستشار عدلي منصور راجل مقدر جدا وراجل محترم، وقلنا له بقى يا مستشار خد البلد فتره انتقاليه تديرها رئيس الى لحد ما نعمل انتخابات رئاسيه والبلد ايه تستقر. اما تم تسليم السلطه الى المستشار عدلي منصور رئيس المحكمه الدستوريه العليا لحين اجراء انتخابات رئاسيه مبكره وتعدل الدستور 2012. مين اللي عمل الدستور ده؟ الاخوان اللي هو الحزب الحريه والعداله، لما كانوا رئيس مرسي هو الحزب بتاعه مثلا او هو منضم اليه في 2012 لما هو كسب. تمام. صدر دستور جديد بقى، دستور حلو كده جديد افضل من دستور 2012 في يناير 2014 في عهد الرئيس عدلي منصور. الرئيس عدلي منصور هو كان مستشار رئيس مستشار عدلي منصور كان رئيس المحكمه الدستوريه العليا، وبعد كده تولى الحكم للفتره الانتقاليه وبقى هو الرئيس. فصدر دستور جديد في يناير 2014 في عهد الرئيس عدلي منصور، وتم عقد انتخابات الرئاسه واعلن فوز المرشح وقتها كان الرئيس عبد الفتاح السيسي. وبدأت فترة جديدة في تاريخ مصر من 2014. الرئيس السيسي تولى الحكم بالظبط 4/6/2014. وبدأت فترة جديدة من تاريخ مصر طلع فيها الشعب المصري إلى تحقيق طموحاته وأحلامه في تطبيق الديمقراطية وتحقيق العدالة الاجتماعية والرخاء والتنمية والتقدم. وبدوره فإن في مشروعات كتيرة قومية بتتعمل في مصر من 2014 زي مشروع الجبار اللي هو حياة كريمة لتطوير الريف المصري. أكثر من 4900 قرية بيتم تطويرهم. ميزانية المشروعات دي دخلت في عدت ال1000 مليار. مشروعات الاهتمام بالثروة الزراعية أو القطاع الزراعي تجاوز 500 مليار. إنشاء موانئ جديدة، إنشاء طرق، إنشاء كباري، اهتمام بقطاع الكهرباء، عمل فرع تاني لقناة السويس، اهتمام طبعا بتسليح الجيش المصري ومايسترال وحملات طائرات وطائرات جديدة وغواصات. وفي كل القطاعات يتم عمل مشروعات قومية جبارة على حسب أولويات الدولة المصرية وعلى حسب توزيع الموازنة العامة وموافقة طبعا مجلس النواب
وخطة الاستثمار للحكومة موضوع كبير، وباشكركم، باشكركم، وكنت سعيد جدًا، جدًا إن أنا كنت مع حضراتكم، شرحت جزء من تاريخ مصر المعاصر المهم من ثورة يوليو 52 حتى بداية حكم السيد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي، حكم البلاد 2014. أتمنى إن أنا أكون أفدت حضراتكم، أتمنى إن أنا أكون وضّحت معلومات لجيل جديد. يعني حضراتكم إعدادي، آآ عندكم 14 سنة، وده تاريخ مصر المعاصر في أهم 50، 60، 70 سنة. أتمنى إن أنا أكون أفدت حضراتكم، أتمنى إن أنا أكون طريقتي سهلة في توصيل الفكرة، توصيل المعلومة. وأشكركم، ونتقابل إن شاء الله في دروس تانية تنزل شروحاتها على الصفحة، وتابعوا الصفحة، وأتمنى النجاح لحضراتكم وليّا، وربنا يوفقنا جميعًا، وتحيا مصر بيكم وبالشعب وبالقيادة، وربنا يوفق الجميع ويحمي مصر دايمًا من أي أخطار، ودايمًا كلنا داعمين للشرطة، داعمين للجيش، داعمين للقيادة السياسية، وتحيا مصر بحضراتكم جميعًا. أشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.